اللي دماغه حلوه يسقف، اللي دماغه حلوه يسقف. ايوه يا ابو احمد، ايوه يا ابو احمد، هوبا. يا رب اللي ما يسقف ما يعرفش ايه ده. والنبي لا تسقف يا عم، عايز تنام؟ والنبي اللي بيحب امه يسقف، اللي ما بيحبهاش يسقف. وما تسيبوا يا عم، ما ترقص انت راخر، ما ترقص، ارقص يا عم، ارقص ارقص. اللي يسقف يفرح. انزل يلا، اطلع يلا. يا رب اللي ما يسقف ما يحصلوش حاجه. والنبي لا تسقف يا عمي. يعني مش هتسقفوا يعني؟ هنا مش هتسقفوا يعني؟ يا معلم انت نمت ولا ايه؟ تعالى كده يا عسل، تعالى كده. اقعد يا عصفورة. عصفورة بيقول لك لو بتسمع وتحس هتعرف ان الغمراوي واحد بس، ما تزعلش مني. يا سلام لو سقفتوا، سقف يا 55 اسعاف. روح 55 اسعاف. حاج محمد ابو العروسه. يا رب اللي يسقف يزور النبي الغالي. سقفوا بقى. والله ما ينفع كده اللي قدام النجم يا جماعه.
وخلوهم بص يسعفوا برجلهم كمان. وسع لي كده، ارجع ورا، قول لي حاضر، ارجع ورا. يا اخي والنبي لا تبصني، لسه رايح عليهم كانوا هيهبوا فيا بس انت ما شفتش. وسع كده يا ابني، ارجع ورا بقى. عرفت يا رب خدني، يا رب ياخدني عشان استريح. طب ايه رايك لو انت سقفت معاهم يا محترم؟ معلش ارجع ورا، اسمع كلام اخوك. طب لو قلت لكم بقى اللي بيحب المحترم يقوم يقف، اضرب يا واحد. اوبا اطلع يا عم هشام المحترم. شاف حاجه دلوقتي. عارف ابو احمد ايه؟ ابو احمد اتصل بيا حالا عالم، قال للناس اللي تحت يا ابو بسمله. ابو احمد اتصل بيا حالا على الخط الساخن. شوف قال لك ايه؟ قال لك ايه؟ ارجع، الرجاله دي بس ترجع ورا، هو اللي بيقول مش انا. قال لك ارجع ورا، قال لك ارجع ورا، قال لك وسع. هو اللي بيقول مش انا. وسع يا ابني. شوف من غير انت قاعد ايه؟ انت جاي تقعد على دماغ امي بس. قوم افرح. لو جنبك صاحبك جدع قوي قوم افرح معاه. لو صاحبك جدع اللي انت قاعد جنبه معاه قوم افرح معاه. لا تعالى قوم ايه؟ قلعوا اللي يعملها يا ابو احمد، قلعوا اللي يعملها يا ابو احمد والتيشيرتات. هي كده بيرفكت. عصفورة خد